السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم محبوبة الجماهير ريشبوند، كتجي رائعة جدا بهاد المقادير اللي غادي نعطيكم. يلا ما نطولش عليكم، خليكم مع الفيديو. هنايا عندي 125 غرام ديال الزبدة، هنايا راه عندي ديال اللذة، خدمت باللذه وكان خاصني واحد شوية كملت بديال البواطه. عندي هنايا قبيصه د الملحة وغادي نزيد نص كاس ديال السنيده. نتوما الا بغيتو ديروا السنيده كثيرة ديروا كاس. صافي انا نخدم مزيان ديك الزبدة مزيان مع ديك السنيده حتى تمتزج مزيان، ومن الاحسن نكونوا الزبدة هكا مخرجين على تيساع باش هكا ما تجيناش صعيبة تخدم لينا دغيا. هانتوما كيف كتشوفوا كنديروا بالكف ديالنا مزيان مزيان حتى كندخلوا ديك السنيده مزيان مع الزبدة، ما كيبقاوش لنا دوك الطريفات ديال الزبدة. صافي غادي نخدمها مزيان مزيان مزيان، عاد غادي نزيد الزيت. ملي غادي نزيد الزيت غادي نخدم بنفس الطريقة عاوتاني. هانتوما كتشوفوا الزبدة كيفاش دخلت مع هذيك السنيده. صافي دابا غادي ندوز ندير الزيت. من الاحسن هكا تدخلوها حتى تدخل لكم مزيان السنيده مع الزبدة عاد تزيدوا الزيت. غادي ندير هنايا نص كاس ديال الزيت بهاد العبار اللي عطيتكم ديال هاد الزبدة هادي. الا غتخدموا بهاد الزبدة ديال اللذة، ومن الاحسن هكا خدموا بديال اللذة لاول مرة غادي تجربوها صراحة، واخا هكا كتجي زوينة بهاد النكهات بهاد الطريقة اللي قلت لكم غادي تجيكم رائعة. صافي غندخل الزيت مزيان مع ديك الزبدة حتى كيتزج مزيان داك الزبدة مع الزيت والسنيده، عاد غادي نضيفوا البيض. سيروا بهاد المراحل اللي كنقول لكم، ديروا الزبدة مع السنيده عاد زيدوا الزيت، من بعد عاد غادي تزيدوا البيض. اما الا درتوا البيض مع الزبدة هو الاولاني عاد كتدخلوا الزيت كتجي صعيبة شي شوية. نتوما كيف كتشوفوا ها هو ولا عندي الخليط كريمي. دابا عاد غادي نزيد البيض، عندي البيض جوج حبات ديال البيض ها كيكونوا درجه حرارة الغرفة. دابا تبارك الله الحال سخون دغيا داكشي كيسخن. صافي غادي ندير البيضة الثانية وغادي ندخل مزيان. غادي ندير هنايا هكا l'arôme ديال الليمون، كتجي رائعة بها، حسن بزاف من ال vanille، كتجي فنه. اللي ما عندوش يقدر يعوضها بقشور الليمون، ولكن ما كان احسن الا درتو هاد l'arôme هادي ولا النكهة ديال البرتقال. كندخل داكشي مزيان، نتوما غتشوفوا غادي يجي ساهل. دابا ملي قلت لكم ملي كنديروا الزبدة والزيت عاد البيض، ماشي الزبدة والبيض عاد الزيت حيت بزاف الناس كيديروا هكا الزيت الزبدة مع البيض عاد كيديروا الزيت، كتجي هكا شوية صعيبة. دابا غادي نزيد النشا، عندي 3 المعالق ديال النشا. هاد النشا كيخليها تجي فتية فتية فتية، كتزيد تهشاش على هشاشة، كتجي ريشبوند على حقها وطريقه. ريشبوند ريشبوند. صافي غادي نخدم عاوتاني داك، ندخل داك النشا اللي عندي قلت لكم 3 المعالق ديال النشا، غادي ندخلها مزيان داك النشا. عاد غادي نبدا نزيد في الطحين بشوية بشوية. الطحين صراحة ما عبرتوش حيت الحلوة كتبقى، حيت الطحين كيبقى على حسب واش البيض كبير ولا صغير ولا كيشرب الدقيق ولا لا. المهم راكم عارفين الحلوة كتبقاو ديروا عينيكم ميزانكم، ضروري من تغربي بطبيعة الحال. وكنبدا ندخل بشوية بشوية الطحين ديالي، ما كنديروش دفعه كاملة ديال الطحين، كنبقاو نديرو بشوية بشوية عاد باش حتى كنحصلوا على واحد العجين لين. دابا غادي نزيد هنايا خمارة وحده ديال الخميره ديال الحلوة وحده وكنغربلها. صافي وغادي نبدا نلم العجينة ديالي حتى نحصل على عجين لين، ما تكونش العجينة قاصحة. حاولوا ما تقصحوش العجينة ديالنا باش تجيكم الحلوة تكون هشيشه. صافي غادي ندخل مزيان داك الطحين اللي باقي لي تمايا في هذا مع العجينة، ونعاودو نتلاقاو. صافي من بعد ما تجمعات لي العجينة ديالي، نتوما كتشوفوا العجينة خاصها تجي لينه، ما تجيش قاصحة قاصحة. نتوما غادي تشوفوا معايا في الفيديو خاصها تجي هكا تمشي معاكم. شفتوا كيف كتبان لكم؟ ها نتوما رطبه، ها شفتوا ماشي قاصحة، هكا هشيشه وفتيه. صافي غادي ندوز نبدا نكور الكواري على حسب واش بغيتو ديروها، تلاصقوها ولا ما تلاصقوها. انا صراحة كتعجبني هكا ما ملاصقاش. بغيتو تلاصقوها غديروا الكويرات شوية صغارين على حسب فيها البيض وفيها حتى الخميره ديال الحلوة. صافي انا غادي نبدا نكور، غنجيب اللاطه ديالي. اللاطه ما تحتاجوش كاع واش دهنوها ولا ترشوها بالطحين حيت راه فيها الزبدة، ما تخافوش ما كتلصقش. صافي غنبدا نكور الكويرات ديالي كاملين والفران غادي نديرو يسخن. صافي انا غنكمل الكويرات ديالي ونعاودو نتلاقاو. صافي من بعد ما كملت الكويره ديالي كاملين استفتهم في اللاطه، الفران درتو يسخن من قبل، ملي يلاه بديت كندير الكويرات ديالي العافية تكون مهيله حتى يسخن لينا الفران مزيان، ما تطيبوش بزاف باش ما تقصحش ليكم. صافي. هنايا الحلوة ديالي من بعد ما طابت، هانتوما كيف كتشوفوا خاصها تجي ذهبيه، ما تكثروش لها طيب باش ما تجيكمش قاصحة وما تجيكمش ريشبوند. صافي هنايا غادي نخليها على جنب، غادي نبدا ندير ال confiture. انا شديت غير ال confiture، تقدروا نتوما ديروا معاه ما زهر، تقدروا ديروا معاه الليمون، شي نص كاس المزهر اولا نص كاس الليمون. انا خليته غير هكا دابا الحال سخون دغيا، المزهر والليمون دغيا كيخسر الحلوه، وعرفتي وكتجي غزاله غير هكا بال confiture، بحال ديك ريشبوند اللي كنا كناكلو ملي كنا صغار بحالها. من احسن ان يكون هاد ال confiture الجاري. صافي كنبدا نغطسها مزيان مزيان. انا كيعجبني ندير لها، كنخلي لها داك الجهة اللي كتكون هكا مبومبيه هي اللي كتكون داخل باش كتشرب مزيان، حيت هي اللي كيكون فيها هكا طبقه كبيره، فهمتوا؟ صافي كنخليها هكا على وجهها مزيان حتى كتشرب ليا. من بعد كندوز نبدا نصفيها، كنهزها هكا بفرشيطه وندير في الكوك. الكوك تقدروا ديروا ميدم، تقدروا ما ديروش ميدم، على حساب، حيت هو غير زواق، ماشي هكا غادي ندخلوها الفران ولا. صافي غادي نبدا نفندها هكا في الكوك غير بشوية هكايا. عرفتي راه كتجي هشيشه، كنتمنى تجربوها واللي جربها يرد عليا، كتجي خطيرة خطيرة بهاد المقادير اللي عطيتكم. صافي غادي نبدا نستفها، وملي كنبداو نديرو الكوك كنحاولوا اننا ننفضوا كاع دوك البقايا هكا د الكوك باش ما غير كيبقاو يضيعوا هكا كيطيحوا لنا في la boîte، شفتوا؟ كنبقاو نفضوها هكا واحد شوية وصافي، وكنستفوا في الطبيصل ديالنا ولا في البواطه ديالنا. صافي انا غادي نكمل ونعاودو نتلاقاو. الحلوة ديالي هذا هو الشكل ديالها، كتجي رائعة رائعة. انا غنحل معكم طبيعة الحال وحده، راه كتجي هشيشه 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 بزاف بزاف بزاف. انا ولدي راه صافي ضرب فيها النص. ونسيت ما قلت لكم اللي بغى يذوب المقادير يذوب. نتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنساوش الى عجبكم تبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم، وكيف قلت لكم قبيلة اللي جربها يرد عليا في commentaire. يلا خليت لكم الراحة والسلام عليكم.